يوم الخميس 12 مايو 2022 عقد مجلس حقوق الإنسان بجنيف الدورة الاستثنائية رقم 34. الجلسة دي انعقدت بناء على طلب من أوكرانيا علشان المجلس يشوف ايه هي المجازر والفظائع والانتهاكات اللي بترتكبها روسيا خلال عمليتها العسكرية على أوكرانيا، وده طبعا على حد تعبير أوكرانيا. تابعونا في برنامجكم يو ام بالعربي، هنشوف ونسمع ونتكلم عن كواليس الجلسة الاستثنائية رقم 34 واللي نظمها مجلس حقوق الإنسان بجنيف. كنا اتكلمنا في حلقات سابقة من البرنامج إن مجلس حقوق الإنسان في جنيف هو أحد الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان، والمجلس ده اللي بينعقد 3 مرات في السنة علشان يناقش أوضاع حقوق الإنسان. وبيعتمد كمان المجلس أثناء الدورات تقارير الاستعراض الدوري الشامل للدول، وبيتخذ مشاريع قرارات ويعين مقررين خواص. لكن كمان قلنا إن في حالات لما بيحصل تدهور في أوضاع حقوق الإنسان ممكن المجلس يعمل دورة استثنائية. الدورة الاستثنائية دي بتكون من خلال طلب بتقدمه دولة تكون عضو في الجمعية العامة للأمم المتحدة، وتقدم الطلب ده لرئيس مجلس حقوق الإنسان. رئيس المجلس بقى بدوره وباختصاصاته يعرض الطلب ده على أعضاء المجلس اللي احنا قلنا زمان لو تفتكروا عددهم 47 عضو. لو الطلب ده حاز على موافقة تلت الأعضاء، يعني 16 دولة وافقت عليه، بيتم عقد الجلسة الاستثنائية. ده اللي حصل بقى بالظبط في الطلب اللي قدمته أوكرانيا. قدمت طلب لرئيس المجلس يوم 9 مايو، رئيس المجلس عرض على الدول الأعضاء، وبالفعل 16 دولة وافقوا، وانضم ليهم 36 دولة من الدول المراقبة داخل مجلس حقوق الإنسان، وتم تحديد دورة استثنائية علشان يناقشوا أوضاع حقوق الإنسان في أوكرانيا. بعد إيه بقى؟ بعد الغزو الروسي اللي تم على أوكرانيا. وبالفعل يوم 12 مايو تم تحديد الجلسة دي، والجلسة دي تعتبر أول اجتماع رسمي يحضر فيه دولة التشيك. يعني دولة التشيك حضرت هذا الاجتماع باعتبارها عضو جديد بالمجلس، والتشيك دخلت عضو جديد في المجلس بدل مين؟ بدل روسيا، لأن روسيا خرجت بره مجلس حقوق الإنسان كعقاب عليها. وده كان يوم كام؟ 10 مايو لما عقدت الجمعية العامة للأمم المتحدة انتخابات في 10 مايو علشان يشوفوا مين الدولة اللي هتدخل بدل روسيا وهتحل محلها وتكمل العضوية بتاعت روسيا اللي كانت المفروض تنتهي في 31 ديسمبر 2023. يعني كده التشيك أصبحت موجودة كعضو في مجلس حقوق الإنسان بجنيف حتى 31 ديسمبر 2023. حازت جمهورية التشيك على 157 صوت من أصل 180 دولة صوتت وقالت رأيها في الجمعية العامة للأمم المتحدة، وفي 23 دولة امتنعوا عن التصويت. الغريب بقى إن روسيا رغم إنها دولة مراقبة في مجلس حقوق الإنسان، يعني ما هياش ضمن 47 دولة لأن خلاص خرجت، لكنها لما حضرت الجلسة الاستثنائية دي لم تطلب الكلمة خلال النقاش ده تماما، فضلت قاعدة مستمعة. وده كان أمر عكس اللي كانت بتقوم بيه روسيا خلال الدورة 49. دي ما كانتش بتسيب مداخلة ولا بتسيب دولة إلا ما تعلق عليها وتعمل نقطة نظام كمان. فالدورة الاستثنائية دي شهدت هجوم من أوكرانيا ومن الدول الغربية على روسيا. فضلت روسيا ساكتة، وكانت أوكرانيا والدول الغربية بتطالب روسيا إن هي توقف ما أسموه انتهاكات. وكمان أوكرانيا والدول الغربية
طالبوا روسيا بمحاسبة المسؤولين الروس عن الجرائم اللي حصلت في حق الشعب الأوكراني على حد تعبير أوكرانيا والدول الغربية. وكمان طالبوا بشكل عاجل من الحكومة الروسية بالوصول دون عوائق وفي الوقت المناسب إلى الأشخاص الذين نقلوا من مناطق متضررة من النزاع في أوكرانيا واللي كانوا محتجزين في أراضي الاتحاد الروسي، أو المناطق اللي كان بيسيطروا عليها أو يحتلوها الاتحاد الروسي. وكمان أوكرانيا طلبت تسليم قائمة بالأسرى علشان يتم عملية التبادل. وكمان في خلال الدورة الاستثنائية دي طلبوا برفع الاحتلال بتاعهم من الدنباس والقرم. من ناحية تانية الدول المؤيدة لروسيا اللي بتأيد روسيا زي الصين، إريتريا، فنزويلا، كوبا، طبعا دول كلهم رفضوا الدعوة بتاعة الجلسة الاستثنائية وأكدوا على ضرورة المفاوضات وإن احنا ندعو كافة الأطراف لاحترام القانون الدولي الإنساني. فمثلا شوفوا مندوب الصين قال قال إن الدعوات لجلسات زي دي، زي الدورة الاستثنائية والجلسة الاستثنائية، بتفقد المجلس مصداقيته وبترجعنا لأيام لجنة حقوق الإنسان اللي خلتها تفقد فعاليتها نتيجة العمل السياسي بتاعها. الغريب بقى إن سلطة الاحتلال الإسرائيلي اللي كلنا لسه شايفين جريمتها البشعة بقتل واغتيال الصحفية الشهيدة شيرين أبو عقلة، إسرائيل لما اتكلمت قالت اتكلمت في الجلسة وقالت من المؤلم، سلطة الاحتلال الإسرائيلي بتتكلم بتقول من المؤلم إننا نشوف الانتهاكات اللي جرحت مشاعرنا، وإن على روسيا أن توقف الانتهاكات في المناطق زي بوتشا. وقالت إن إسرائيل اللي احنا بنقول عليها سلطة احتلال بس هم بيقولوا إسرائيل، فإسرائيل قالت على نفسها إن إسرائيل قدمت آلاف الأطنان من المساعدات الإنسانية لشعب أوكرانيا، وإن إسرائيل أعربت عن القلق العميق أزاء تدهور الإنسانية. إحنا بقى بنقول لسلطة الاحتلال الإسرائيلي ومن خلال برنامجنا UN بالعربي، عاوزينكم توقفوا الانتهاكات في حق الشعب الفلسطيني لأن ده كمان بيؤلمنا، وعايزينكم تسيبوا المساعدات اللي انتوا بتحصروها، عايزينكم تسيبوها توصل لغزة بدل ما بتوقفوا السفن وتحصروا السفن وترجعوا السفن، عشان ده بيؤلمنا. كمان القرار شمل مشروع القرار اللي ناقشوه في الدورة الاستثنائية على عدد من البنود، منها الامتناع عن أي معلومات مضللة ترعاها الدول أو الدعاية للحرب أو الدعوة للكراهية، ممنوع يعملوا ده عشان ده تحريض على التمييز أو العداء أو العنف المرتبط بالعدوان على أوكرانيا. كمان مشروع القرار ده كان بيتضمن ضرورة تسهيل عمل لجنة التحقيق الدولية المستقلة بشأن أوكرانيا، ده مهم جدا. كمان إجراء تحقيق، وكانت نتيجة التصويت كالتالي على مشروع القرار: 33 دولة وافقوا على مشروع القرار، وامتنع 12 دولة، واعترض 2. الاثنين اللي اعترضوا على مشروع القرار هم الصين وإريتريا. بالقرار ده اللي صدر في الدورة الاستثنائية تكون الآليات الدولية لحماية حقوق الإنسان زي ما بنقول بالبلدي كده عملت اللي عليها، ودورة استثنائية ومناقشات وقرارات خرجت عشان يحاولوا يوقفوا النزاع ويوقفوا الانتهاكات. لكن علشان القرار ده اللي يتوافق عليه في الجلسة الاستثنائية يبقى فعال ويتم تنفيذه على أرض الواقع، هنا
في مسؤولية على الدول إنها تلتزم بكافة المواثيق الدولية في ظل النزاعات المسلحة، وإن تلتزم كل الأطراف بتوع النزاع بإنهم يساعدوا ممثلي وموظفي المؤسسات الدولية لحقوق الإنسان والمؤسسات الإنسانية إن هم يوصلوا بدون عائق وفي الوقت المناسب وعلى الفور ودون قيود وبشكل آمن للأشخاص المتضررين من النزاع. ده مهم جدا علشان يتم تفعيل هذا القرار لمساعدة كل مظلوم في العالم. كنت معاكم أنا أيمن عقيل، وده برنامج UN بالعربي.